السلام عليكم يا جماعة، معاكم في فيديو جديد. النهاردة هنلعب بابجي وهنبدأ الجيم اهو. ودي أول مرة نلعب بابجي، فاوعوا تنسوا اللايك والسبسكرايب وليتس جو. يلا افتحي. افتحي. طولت اوي. لازم نفتكر اننا نغسل سنانا كل يوم علشان نحارب التسلس. يلا بدأ الجيم. ايه اللي نزلني؟ ايه اللي نزلني كده؟ ابيض. يا جماعة انا عايز اطلع من الجيم، مش عارف ازاي كده نزلت هنا. شوية حاجات من البيت ده. يا لهوي، ده انا بعيد ازون اوي. ده انا بعيد اوي. شوية حاجات. موارد. يلا. انا هو واحد بيضرب علي. مش هينفع اكمل بالبان دي، عايز سلاح. طب نخش البيت ده يمكن نلاقي حاجة. رجع الزون اللي هو الجيم خلص. احنا ممكن نلعب جيم تاني. نضربه بالبان. ايوه قتلته، يا نهار ابيض. حتى نفس اخر لحظة، الحمد لله خدت سلاح. خد بندش بقى. نشرب بيبسي. يلا نلحق بس انا مستحيل نلحقها. يلا بينا.
هناخد لنا سلاح من البيوت دي. يلا حلو. لا خد يا عم كام بدل بتاع الشجن ده. نبدأ الزومبا عشان خلاص. I got supplies. أنا عايز عربية، لو جت عربية هظبط نفسي على الآخر. في عربيات في المدينة دي؟ لا لا امشي. هناك دي عربية، يا رب كنت شغال. مش هينفع اكمل مشي كده. الزنجية شكلها موت. يلا يلا بنلحق نفسنا شوية حتى. زنجة تخسر، معرفش يقدر من هناك اساسا. يلا نلحق نفسنا بتاريخيين اقسم بالله. عربية في عربية هناك يا رب. Enemies ahead. ايوه موتوسيكل، موتوسيكل الحمد لله. Over. Over the drop. يلا الحمد لله، لان الموتوسيكل ده اللي من غير كنا هنموت. يلا يا جماعة.
لو عجبكم الفيديو ده عايزينكم توصلونا اكتر عدد من اللايكات عشان نعمل بابجي كتير. بس هو انا بايظ فيها اوي. الحمد لله دخلنا الزون. لحقنا نفسنا من غير اللي انقذنا كان زماننا متنا. الله انا خدتني وقع مني. يلا بس عايزين نروح في نص الزون عشان الزون نحمي نفسنا خالص من الزون. يا رب يكون عجبكم كل اللي عملناه النهارده. انا هسمي الموتوسيكل ده الموتوسيكل المنقذ. بوف مية الموتوسيكل غرق. أب. يلا انا اول مرة اخش في تيم جامد لسه معملتش لغاية دلوقتي، لكن على طول بيموتوا لما يكون في 50 واحد ويروح خالص خلاص. بلعب لوحدي وبخسر لما يكون في 12 في واحد. ايوه دي كده 2. تو كيلز الحمد لله. يلا دي كده 2 كيلز. يلا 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 ناخد ده بالمرة. I'm really sorry. Enemies ahead. دمشت اول ما نزلت من عليه. الحقنة الغريبة دي. حلوة اوي كده. ده احنا تمام. يلا حرب ده يمكن ولا حاجة.
يلا تخيلوا بقى لو اول جيم لينا في بابجي في القناة وجبنا وينر وين تشيكن دينر، حاجة روعة يعني. شكله مفيش حاجة في البيت ده، في واحد. اوف لا مش هنا، متقفلش لسه، مش موجود. تلاتة كيل ما شاء الله يعني، ومعانا سكوب حلو حلو حلو. وحش نشرب بيبسي. فاضل 25 واحد. اوف حلوة اوي البسكوت ده. حلوة اوي. I'm really sorry. Hold it. Don't move. Hold it. Don't fire. انا خايف تيمي يتجمع عليا وانا واقف لوحدي، بس والله ربنا يستر. Enemies ahead. فوق 20 واحد، يا رب نعمل وينر وين تشيكن دينر. مروان انتبه. يلا فوق 17 واحد يا جدعان. واحد بيت. وانت هنا تعال يا حبيبي. ايوه هو ده. 4 كيل ومعهوش حاجة. شربنا شوية عصير. والله العظيم لو كان بجامدين.
قتلوا ابن اللعيبة اللي معايا. ماشي. دول 15 واحد، حاسس ان احنا متحوطين. مش رايح فين ده؟ ناس بيتخانقوا هناك. لا، بعيد عنهم خالص. متقلش احنا كمان. ايوه، واحد من عندنا قتل. بقى 12 واحد بس. يا رب. ايوه، فضل 11 واحد. اللي معانا ده بيلعب حلو. قتلتين. يلا. دور بالسكوب على اي حد. احنا قاعدين قاعدة رايقة كده. رايحين فين دول؟ يلا. يلا يا جماعة، يا رب نعمل وينر تشيكن دينر. حلو، 5 كيلو. ولا 10 في الجيم. تعالى هنا يلا. ايوه. اه اه. تعالى. خلاص 6 في الجيم، خلاص يا رب. قتلوا صح. يلا. فال 5 في الجيم. فال 2 ضدنا، حتى 3. يا رب. تعالى بس عشان نخش الزون. ناخد الدروب الجامد ده.
انا قتلت 5. حلو والله، حلو الاول جيم. والله يا جماعة وال5 موجودين. لا ده هيموت هو كمان. هو ماتش اساسا. مات اهو. وينر بقى تشيكن دينر. احنا كسبانين حاش. اول جيم نكسب يا جماعة، والله بداية روعة. لازم تدوها لايك وسبسكرايب. يلا بقى عشان مطولش عليكم. باي.